Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مازلتي معكم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون درس مهم، اول حلقه في لا فورماسيون ديال لا كونجيغيزون. غادي نشوفوا لا كونجيغيزون جميع جوانبها ان شاء الله باذن الله. غادي تولي كابابل انك تكونجيغي اي فيرب كيف ما بغى يكون، في اي زمان كيف ما بغى يكون، في اي مود كيف ما بغى يكون. يعني غير حل معايا دماغك، تفرج في هاد لا سيري هادي ان شاء الله، ولا في هاد لا فورماسيون هادي اللي غادي تكون. غادي يكونوا فيها حلقات بيان سور، كل حلقه غادي نتكلموا، غادي نطرقوا على حاجه معينه من لا كونجيغيزون. كيف تنعرفوا في لا كونجيغيزون في لا لونغ فرونسيز اون 7 مود، عندنا 7 ديال لي مود. دابا في اللغه الفرنسيه عندنا لي مود، عندنا لي مود وعندنا الازمنه، فهمتوا لي طون. حل معايا دماغك باش تفهمني، باش تكون عندك واحد الدرايه قبل ما نبداو في هادشي. عندنا 7 ديال لي مود وعندنا ازمنه. هاد 7 ديال لي مود تينقسموا جوج ديال الانواع. كاينين 4 مود تيتسموا بيرسونيل اي 4 مود امبيرسونيل. ركز في لا لونغ فرونسيز تنقولوا on a 7 modes verbaux. on a 7 modes verbaux. عندنا 6 ديال لي مود اللي هما فيربو. مود زعما اللي تنتصرفوا فيهم حنا نورمالمون، هذوك لا كونجيغيزون، فهمتوا اللي تنصرفوا فيهم تنصرفوا فيهم لي فيرب. on a 7 modes verbaux. حاول تركز معايا لهادوك 6. 4 مود مالهم تيتسماو بيرسونيل. 4 مود بيرسونيل. 4 مود بيرسونيل مالهم كي سو كونجوغ، هما اللي تيتكونجيغاو، هما اللي تيتصرفوا. ركز معايا دابا في لا لونغ فرونسيز عندنا 7 ديال لي مود، واحد 4 منهم هما تيتسماو مود بيرسونيل. هاد لي مود بيرسونيل هما كي سو كونجوغ، هما اللي تيتصرفوا. شنو هما هاد لي مود بيرسونيل؟ كاين اول حاجه هو لانديكاتيف، هو اللي تنخدموا به بزاف، انديكاتيف. شنو كاين اخر؟ كاين سوبجونكتيف. شنو اخر؟ كاين الكونديسيونيل اي كاين لامبيراتيف. الوغ هادو هما لي مود اللي تنصرفوا فيهم لي فيرب، هادو هما لي مود اللي تنخدموا بهم. هادو تيتسموا لي مود بيرسونيل. كاين انديكاتيف، سوبجونكتيف، الكونديسيونيل اي لامبيراتيف. هاد لي مود هادو ركز معايا، حل معايا دماغك باش نعطيك واحد التقديم شامل ديال هاد لا فورماسيون هادي، وتقديم شامل ديال لا كونجيغيزون. خصك تفهمو باش تولي عندك درايه فيه، باش ما يجيش واحد يطبخ لك راسك ولا يكذب عليك بشي حوايج وتبقى تثق به. يعني ركز في هادشي باش تفهم لا كونجيغيزون كيفاش كاين. دابا لا كونجيغيزون فيها 7 مود، فيها 7 ديال لي مود، فيهم تنقسموا جوج الانواع. 4 مود تيتسموا بيرسونيل كي سو كونجوغ، اي 3 مود تيتسموا امبيرسونيل كي نو سو كونجوغ با، ما تيتكونجيغاوش. هاد لي 4 مود هما هادو: لانديكاتيف، سوبجونكتيف، الكونديسيونيل اي لامبيراتيف. خصك تعقل عليهم، هادو هما لي مود اللي تيتصرفوا، هادو هما لي مود اللي تنصرفوهم. مثلا في لانديكاتيف عندنا، ركز معايا، عندي 8 في الانديكاتيف. في الانديكاتيف عندي 8 ديال الازمنه اللي تنخدم بها. عندي 8 رئيسيه، كاين اللي تيخدموا ب 10، 8 هي الرئيسيه. عندي 8 ازمنه. فهذا عندي 8 ازمنه. أربعة الازمنه مالهم؟ سامبل. 4 الازمنه اخرين كومبوزي. هذا سوبجونكتيف، عندي 4 ازمنه مالهم؟ جوج سامبل اي جوج كومبوزي. كونديسيونيل عندي جوج ديال الازمنه، واحد سامبل وواحد كومبوزي. في الامبيراتيف عندي جوج الازمنه، واحد سامبل اي واحد كومبوزي. هادو هما ما يطلق عليهم بلي مود بيرسونيل. الوغ لي مود بيرسونيل عندنا 4 مود بيرسونيل. شنو هما؟ عندي لي مود بيرسونيل لانديكاتيف. مال لانديكاتيف قلنا فيه 8 طون، 4 طون سامبل اي 4 طون كومبوزي. لحد الان مزيان، برافو. ابخي عندنا سوبجونكتيف فيه 4 طون، 2 طون سامبل اي 2 طون كومبوزي، مزيان. انسويت عندنا الكونديسيونيل. كونديسيونيل فيه 2 طون، وبعض المرات تيكون عندنا تخوازيام في الثالث، ولكن تيكون عندي رئيسيين في الكونديسيونيل هو جوج. تيكون عندي البريزون اللي هو سامبل، وواحد كومبوزي باسي. الوغ في الامبيراتيف تيكون عندي تا هو جوج ديال لي طون في البريزون و في الباسي. تو سامبلومون ما كايناش شي حاجه اللي هي صعيبه. هادو تيتسماو لي مود بيرسونيل. ابخي عندي 3 مود تيتسماو امبيرسونيل. 3 مود امبيرسونيل. ركزوا معايا لا تكون عندي
4 modes personnels, on a 3 modes. Alors, 3 modes impersonnels. Parfait. هاد les 3 modes impersonnels فيهم 3. كاين l'infinitif هو اللي تنعرف فاش يكون عندي الفعل مثلا aimer تيسالي ب ار تيبقى aimer تيتسمى l'infinitif. infinitif. مزيان هذا هو الزمن الاول. هذا infinitif حتى هو فيه جوج تيتصرف في جوج ديال لي طون في البريزون و في الباسي. جوج ديال لي طون كاين اللي تجي غريبه هذه ولكن راه كاين سي فري. هذا الانفينيتيف. ابخي من بعد الانفينيتيف عندي كاين الانفينيتيف كاين شنو سميتو لو بارتيسيب. كاين لو بارتيسيب تسميوه بارتيسيب انا كتب لكم بارتيسيب فيه تا هو جوج بارتيسيب فيه جوج. كاين بارتيسيب بريزون اي بارتيسيب باسي جوج ديال لي طون. اي ثالث عندنا سميتو جيرونديف تنتمنى يكون تيبان لكم ما عرفتش واش تيبان ولا ما تيبانش. جيرونديف تا هو فيه جوج ديال لي طون واحد في البريزون واحد في الباسي. فوالا هادو هما الحوايج اللي غادي نشوفو ان شاء الله في هاد لا فورماسيون ديال لا كونجيغيزون. الوغ في لا فورماسيون ديال لا كونجيغيزون غادي نشوفو هاد الحوايج هادو. عندنا في لا لانغ فرونسيز اون 7 مود فيربو 4 modes personnels qui se conjuguent et 3 modes impersonnels qui ne se conjuguent pas. Les 4 modes personnels, عندنا l'indicatif, عندنا le subjonctif, عندنا le conditionnel et عندنا l'impératif. 3 modes impersonnels, عندنا l'infinitif, عندنا le participe, عندنا le gérondif. في الانديكاتيف عندنا تنخدمو في 8 طون غادي نخدمو ان شاء الله في 8 ازمنه رئيسيه. في السبجونكتيف غادي نخدمو ب4 الازمنه. كونديسيونيل غادي نخدمو بجوج الازمنه. الامبيراتيف غادي نخدمو بجوج الازمنه. في لي 3 مود امبيرسونيل لانفينيتيف فيه جوج ديال لي طون فيه الباسي و البريزون. البارتيسيب فيه جوج ديال لي طون فيه الباسي و البريزون. اي الجيرونديف فيه جوج ديال لي طون الباسي و البريزون. هادو غادي نشرحوهم ان شاء الله بلي ديتاي وغادي نشرح لكم كل واحد علاش فوقاش تنستعملوا لانديكاتيف فوقاش تنستعملوا السبجونكتيف فوقاش تنستعملوا الكونديسيونيل فوقاش تنستعملوا لامبيراتيف. برافو. غادي نشوفوا وقتاش تنستعملوا الجيرونديف وقتاش تنستعملوا البارتيسيب اي وقتاش تنستعملوا لانفينيتيف بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس. هاد لا لوسون هذا هو لا سيونس نيميرو 1 ولا نيميرو 1 من لا فورماسيون ديال لا كونجيغيزون. الوغ سي ميو انك تبارطاجي انك تخلي كومونتير باش كلشي ان شاء الله يستافد ويطلع الفيديو الماكسيموم بوسيبل ديال لي جون باش ان شاء الله يبداو معنا من لي ديبي ديال هاد لا فورماسيون هادي ويشدوا معنا لا كونجيغيزون بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل و افيكاس ان شاء الله باذن الله. على امل اللقاء بكم في الدرس الثاني من السلسله ديال لا كونجيغيزون تنقول لكم السلام عليكم.